السلام عليكم اخواني اخواتي، مرحبا بكم في فيديو جديد. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة يشترك ويفعل الجرس باش يلحقوا الفيديوهات هو الاول، وخبطوا جاما للفيديو باش تدعمونا. واللي راه يحوس على اي نوع من السيارات يحطها في تعليق وراح نديرها في الفيديو الجاي. بلا ما نطول عليكم خوتي خلونا نبداو. كيما عودناكم خوتي غير لي زافير، راني جيب لكم كيا بيكانتو ستيل اني 2012 موتور ايسونس 1.2 لا بواط مانويل ماشيه 268000 كولور بلونش، فيها كليماتيزاسيون ديريكسيون اسيستي فارو سوبيريور الارجون طالياج فوجور فيتر الكتريك. مولاها قالك فيها صبيغة في البارشو كافو والبارشو كارير، طل فيها 97 مليون. السيارة راهي مولاها تسكي قدام الحروش بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 0757 27 79 59. نروحو لهيونداي اتوس جي ال اس اني 2011 موتور ايسونس 1.1 63 شوفو لا بواط مانويل ماشي 480 الف كولور بلونش، فيها صبيغة فليزا لافو والكابو ولا لاريير. موتور شباب قالك مولاها ما يحمى ما ينقص، سومه 84 مليون ونص وماهيش بعيدة. السيارة راهي مولاي توهرن. رقم الهاتف 06 97 72 45 71. عندنا سيات إيبيزا فولي اني 2012 موتور ايسونس 1.4 شوفو لا بواط مانويل ماشية 187 الف كولور بلونش، فيها كليماتيزاسيون لابياس ديريكسيون اسيستي فارو تيبريار الارجون طالياج فوجور فيتر الكتريك. فيها لي تزالو لا مال قالك مولاها طل فيها 115 مليون نيغوسيابل. قالكم عيطولي ونساعدكم مع السيارة راهي مولايت تيزوزو. رقم الهاتف اللي باقي يتواصل معاه 0558 04 90 24. نروحو لداسيا لوغان اني 2015 موتور 1.2 لا بواط مانويل ماشية 163 الف كولور غري ارجون، فيها كليماتيزاسيون لابياس دو اسبيرادور دو ريكول فارو تيبريار الار فراكسيون جونطالياج فوجور فيتر الكتريك. ولا قالك فيها لا لافو الباب والكابو بانتورا، طلب فيها 125 مليون بريفيكس. اخر كلمة قالك السيارة راهي مولاي تقال مع رقم الهاتف 06 70 39 05 22. عندنا سيارة تاع الزوالي شيري كيو اني 2012 موتور ايسونس 0.8 شوفو لا بواطة مانويال ماشية 148 الف كولور بلونش. ولا هكاك الموتور 10/10 ما يسخن ما ينقص. طلب فيها 46 مليون بريفيكس. السيارة راهي مولاي سيتيف من عين كبيرة بالضبط. رقم الهاتف 07 82 05 11 87. السيارة تاع الزوالي واحد أخرى سوزوكي ماروتي 800 اني 2013 موتور ايسونس 0.8 شوفو لا بواط مانويال كولور غري، سومه 45 مليون. السيارة راهي مولاي جميلة. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 06 65 73 68 01. مازلنا في لي زافير خوتي، ومازال كاين بزاف سيارات. اللي مازال مشتركش في القناة يشترك، واللي مازال ما هبطلناش جيم للفيديو يهبط لنا جيم وتفرجوا الفيديو حتى النهاية باش تلقاو السيارات اللي راكم تحوسوا عليهم. راني نجيب لكم فيات بينتو هاشباك اني 2001 موتور ايسونس 1.3 شوفو لا بواط مانويال كولور فير بوتاي. ولا قالك طال فيها 39 مليون نيغوسياب، فيها مساعدة. قالكم عيطولي ونساعدكم نزيد نحيلكم شوية. السيارة راه موليت تيبازا. رقم الهاتف 0549 10 98 56. عندنا زوتي كارغو اني 2014 موتور ايسونس 1.85 شوفو لا بواط مانويل ماشية 123 الف كولور بلونش، فيها لاكليم سومه 75 مليون. السيارة راهي مولايت وهران من بير الجير بالضبط. رقم الهاتف اللي باغي يتواصل معاه 05 56 79 12 42. عندنا هيونداي ايون اني 2012 موتور ايسونس 1.0 شوفو لا بواط مانويل ماشية 400 الف كولور غري سوري، فيها كليماتيزاسيون. مولاها قالك فيها راكور في الاول باب. الموتور محطوط جديد سسبونسيون 10/10 قالك، سموها 85 مليون. السيارة راهي مولايت غليزان. رقم الهاتف 07 71 12 30 68.
مازلنا في سيارة الزوالي خوتي، راني نجيب لكم رونو كيو دو اكس ترام اني 2001 موتور ديزل 1.65 شوفو لاباط مانويال كولور بلونش. ولا هكاك السيارة فيها سسبونسيون جديدة، موتور مريفيزي، صالون شباب مغلف، طلب فيها 53 مليون نيغوسيابل. اللي عجبته يعيط لمولاها وينيغوسي معاه. السيارة راه مولاية البوليدة. رقم الهاتف 0658686169. الناس يسقساوني على رونو كليو، راني جبت لكم حبة اني 2003 موتور ديزل 1.9 لابواط مانويال 4 بورت، ماشية 300,000 كولور بلو غولواز. طال فيها 58 مليون بريفيكس. اخر كلمة قالك السيارة راه مولاية بسكرة. رقم الهاتف 0782 23 23 68. نروحو لرونو كانغو سيارة الزوالي اني 2001 موتور ديزل 1.9 شوفو لاباط مانويال، ماشية 468,000 كولور بلو نوي. مولاها قالك فيها ماسك افون راكور في الغوش. سموها 57 مليون. السيارة راه مولاية البوليدة. رقم الهاتف اللي باغي تواصل معاه 0772 55 12 46. نروحو الفورد فيستا اني 2011 موتور ايسونس 1.82 شوفو لاباط مانويال، ماشية 234,000 كولور نوار. فيها كليماتيزاسيون لابياج، رادار دو ريكول، ديريكسيون اسيستي، فارو تبريار، فيتر الكتريك. فيها لاريير. الموتور قالك مليح. حطات فيها 93 مليون بريفيكس. السيارة راه مولاية وهران من بيرلجير بالضبط. رقم الهاتف 0776 66 61 نروحو لبيجو 206 اني 2006 موتور ايسونس 1.475 شوفو لابواط مانويال، ماشية 270,000 كولور نوار. فيها كليماتيزاسيون. هادي خوتي ساومة 65 مليون. السيارة راه مولاية الجي من الزيرالدا بالضبط. رقم الهاتف 0560 80 06 33. شيري كيو كيو اني 2012 موتور ايسونس 0.8 شوفو لابواط مانويال، ماشية 204,000 كولور غري ارجون. مولاها كاك فيها كليماتيزاسيون. فيها الاول كابو. الموتور قالك شباب. طال فيها 50 مليون بريفيكس. اخر كلمة. السيارة راه مولاية الجي من سيدي موسى. رقم الهاتف 0781 47 51 31. ماروتي سوزوكي محبوبة الجماهير اني 2008 موتور ايسونس 0.8 شوفو لابواط مانويال، ماشية 146,000 كولور نوار. مولاها هكاك السيارة نقية بزاف، مفيهاش صبيغة 00 بانتور. ساموها 53 مليون وماهيش بعيدة بزاف. السيارة راه مولاية تيزي وزو. رقم الهاتف 0554 30 73 42. خوتي اللي مازال ما اشتركش في القناة نتمنى يشترك ويفعل الجرس، واللي مازال ما هبطلنا جيم للفيديو يهبط لنا جيم. الى هنا نكون قد وصلنا لنهاية الفيديو. خوتي اخواتي يتهلاو في روحتكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.